وقال ابن الدقيق العيد رحمه الله تعالى: توقيف الفتيا على حصول المجتهد يفضي إلى حرج عظيم. هذا كلام المتأخرين صحيح، الذين قد أجازوا الإفتاء لغير المجتهد، لكن فيه تفصيل. يقول: توقيف الفتيا على حصول المجتهد يفضي إلى حرج عظيم، أو استرسال الخلق في أهويتهم. فالمختار أن الراوي عن الأئمة المتقدمين إذا كان عدلا متمكنا من فهم كلام الإمام ثم حكى لمقلد قوله فإنه يكتفى به، لأن ذلك مما يغلب على ظن العام أنه حكم الله عنده. وقد انعقد الإجماع في زماننا على هذا النوع من الفتيا. صحيح، تذكروا جيدا هذه الجملة: وقد انعقد الإجماع في زماننا على هذا النوع من الفتيا. هذا ما مع العلم الضروري بأن نساء الصحابة دليله يعني دليل جواز الإفتاء لغير المجتهد في زماننا. دليله هذا مع العلم الضروري بأن نساء الصحابة كن يرجعن في أحكام الحيض وغيره إلى ما يخبر به أزواجهن عن النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك فعل علي رضي الله عنه حين أرسل لمقداد بن الأسود في قصة المذي ولم يسأل مباشرة، بل اكتفى بخبر المقداد بن الأسود رضي الله عنه. هذا هو الدليل الثاني. وفي مسألتنا أظهر. لماذا؟ لأن مراجعة النبي صلى الله عليه وسلم إذ ذاك ممكنة. في زمانهم كان ممكنة مراجعة النبي صلى الله عليه وسلم ومباشرته في الاستفتاء. أما مراجعة المقلد الآن للأئمة السابقين متعذرة. إذن في زماننا الناس في أمس الحاجة إلى هذا. وقد أطبق الناس على تنفيذ أحكام القضاة. أطبق أي أجمع الناس، أجمع العلماء على تنفيذ أحكام القضاة. يعني القضاة غير المجتهدين، لكن أحكامهم تنفذ أحكامهم، وهذا ما أجمع عليه الأمة. مع عدم شرائط الاجتهاد اليوم. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. ولكن جواز الإفتاء للمقلد معناه أنه ناقل لفتوى إمامه. الآن شيخ الإسلام حفظه الله يشرح لنا ما معنى جواز الإفتاء للمقلد. معناه أنه ناقل لفتوى إمامه وليس مفتيا بنفسه. قال ابن الصلاح رحمه الله تعالى: قول من قال لا يجوز أن يفتي بذلك معناه أنه لا يذكره في سورة ما يقوله من عند نفسه، بل يضيفه، ينسبه، يعزوه إلى غيره ويحكيه عن إمامه الذي قلده. فعلى هذا من عددناه في أصناف المفتيين من المقلدين ليسوا على الحقيقة من المفتين، ولكنهم قاموا مقام المفتين وأدوا عنهم فعدوا معهم. وسبيلهم في ذلك أن يقول مثلا مذهب الشافعي كذا وكذا. يعني ما هي طريقة الإفتاء؟ طريقة الإفتاء
هذا الرجل غير المجتهد المقلد حينما يفتي فيقول مذهب الشافعي كذا وكذا، أو مقتضى مذهبه كذا وكذا وما أشبه ذلك. ومن ترك إضافة ذلك إلى إمامه إن كان ذلك منه اكتفاء بالمعلوم عن الحال عن التصريح بالمقال. تذكروا جيدا يا إخوة، يقول إن كان ذلك منه اكتفاء بالمعلوم عدم الإضافة إلى إمامه، اكتفاء بالمعلوم عن الحال عن التصريح بالمقال، أي لا المراد منه أنه إذا كان المفتي معروفا بأنه يفتي على مذهب أبي حنيفة رحمه الله مثلا، أو على مذهب الشافعي رحمه الله مثلا، هذا المفتي كان معروف بين الناس، كل واحد يعرف أنه يفتي على مذهب أبي حنيفة أو على مذهب الشافعي، فلا داعي لذكر ذلك تصريحا كل مرة. هذا ما يقول اكتفاء بالمعلوم عن الحال عن التصريح بالمقال. ولابن الهمام وتلميذ ابن الأمير حاج رحمه الله كلام طويل في هذا الموضوع، والذي وصل إليه ابن أمير حاج في الأخير ونفس ما ذكر ابن الصلاح رحمه الله تعالى. قال كلامه عبارته هذا، وفي شرح الهداية للمصنف يعني ابن الهمام رحمه الله تعالى بعد أن حكى أنه ذكر أنه لا يفتي إلا المجتهد، قال وقد استقر رأي الأصوليين على أن المفتي هو المجتهد، فأما غير المجتهد ممن يحفظ أقوال المجتهدين فليس بمفت، والواجب عليه إذا سئل أن يذكر قول المجتهد كأبي حنيفة على جهة الحكاية. فعرف أن ما يكون في زماننا ليس بفتوى، بل هو نقل كلام المفتي ليأخذ به المستفتي، وطريق نقله كذلك عن المجتهد أحد أمرين. كيف؟ أي إما أن يكون له سند فيه إليه، أو يأخذه من كتاب معروف تداولته الأيدي، نحو كتب محمد بن الحسن ونحوها من التصانيف المشهورة للمجتهدين، لأنه بمنزلة الخبر المتواتر عنهم والمشهور. هكذا ذكر الرازي رحمه الله. هنا سؤال، هل يشترط للمفتي بمذهب أن يعرف دليله؟ يعني هل يشترط للمفتي مثلا مفتي بمذهب أبي حنيفة أو بمذهب الشافعي أو بمذهب الإمام أحمد بن حنبل أن يعرف دليله؟ يقول وقد روي عن الإمام أبي حنيفة وغيره من المجتهدين رحمه الله تعالى أنهم قالوا لا يحل لأحد أن يفتي بقولنا حتى يعلم من أين قلنا. وذكر ابن عابدين رحمه الله تعالى احتمالين في تفسير هذا القول، يعني لا يحل لأحد أن يفتي بقولنا حتى يعلم من أين قلنا. في تفسير هذا القول احتمالان: الأول أن مخاطب هذا القول مجتهد مطلق فلا يجوز له تقليد إمام إلا بعد ظهور دليله عليه، والثاني أن مخاطبه مجتهد في المذهب ولا يجوز له أن يخرج مسائل جديدة على مذهب إمامه إلا بعدما يتحقق لديه دليل إمامه في القول الذي يخرج عليه مسألة جديدة. وهذا ظاهر أظهر من الشمس، لأن التخريج لا يمكن بدون معرفة الدليل والعلة التي بني عليهما الحكم المخرج عليه، والحقيقة أنه لا تعارض بين الاحتمالين، فيمكن أن يكون كلا الأمرين مرادا لهم. فيقول الشيخ الإسلام حفظه الله تعالى: فالصحيح أن الإفتاء بالمعنى الحقيقي لا يتحقق إلا في المجتهد، سواء كان مجتهدا مطلقا أو مجتهدا في المذهب. أما من لم يكن مجتهدا في المذهب
فليس بمفت حقيقة، وإنما هو ناقل لفتوى الإمام كما صرح بذلك ابن الصلاح وابن الهمام وغيرهما رحمهم الله تعالى رحمة واسعة. يكفينا إلى هنا اليوم، ومن الغد إن شاء الله سنتقدم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.